السلام عليكم، شلونكم؟ شخباركم؟ هاي طلعت اليوم، حاليا الساعة 12 الا شوية. شو اوصف لكم؟ البرودة مو طبيعية. باعوا طابق بطانية، بطانيتي بطانية طابقها مرتين، ولابس هاي القمصلة، يعني عود هاي ما تعدي برد هالحكي هذا كله وتلوحك برودة. خلنا نراويكم الشي قصته اليوم. حاليا رامي 4 طيرات والحمد لله والشكر. الشباب اشتراك ولايك بالقناة، وما اوصيكم شوي اريد اصعد القناة، يعني اذا تشترك وتخلي لايك ما راح ينقصك شي ولا راح تنضر بشي. خلنا نراويكم صيد اليوم. هذا صيد اليوم، هاي الصيد الحمد لله والشكر. ذن 3، هاي وحدة، هذا رزق اليوم. ان شاء الله راح ابقى للصبح، اذا حصلت بعد شي 6 راح ادمج هذا الفيديو وانزله لكم. شباب اشتراك ولايك من القناة بعد ما نوصيكم، وتحياتي للجميع وتحياتي للصيادين. شلع قلع رقوا ذاك الزلمه. باي باي. شباب شلونكم؟ هسه حط الطيرة ويا الربل، سنة ثانية بس تطلع من الربل ارميها، راح ارميها ومن اروح اجيبها اصورها لكم. بس راح ارمي. خلنا نروح اراويكم اياها. وصلت لها، شوفوها، وهاي الى عيون المشتركين وجميع الصيادة. اللهم صل على محمد. شباب اشتراك ولايك في القناة، شوية صعدونا القناة، يعني ما يأثر عليك اذا تشترك وتحط لايك. وباي باي ونشوفكم خير.